السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم في مطبخ ماما ملكة. هنعمل مع بعض النهاردة ان شاء الله شوية تفريزات. في شهر 2 بيبقى الخضار جميل جدا وبيبقى روعة. طبعا بتبقى البسلة جميلة ومسكرة والجزر كمان والقلقاس كمان معانا اهو زي ما انتم شايفين. هنعمل القلقاس بطريقتين وكمان هنستغل الجزر برضو هنفرزه. نفرزه للعصير. هنسلقه الاول مع بعض ونخليه للعصير زي ما انتم عارفين. اول حاجه وهنعمل كمان منه مخللات برضو ونضيف منه على البسله. اول حاجه نسمي الله يا حبايبي، نقول بسم الله ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبتدي الفيديو بتاعنا. دي كده البسله انا جبتها، وعلى فكره انا جايبه كميات بسيطه، يعني انت ممكن تجيبي الكميات اللي تناسبك. انا مش حابه ان انا اجيب كميات كبيره واتعب نفسي، لا انا ممكن اجيب كميات يعني مثلا دول 5 كيلو بسله هعملهم مره مثلا. ممكن برضو بعد كده لما الاقي البسله قدامي برضو كويسه اجيب 5 كمان، على اساس ان انت ما تقفيش كتير في المطبخ وتتعبي نفسك، ومنك يبقى انت فرستي برضو كل حاجه عندك. والجزر دول 5 كيلو برضو قشرتهم وغسلتهم زي ما انتم شايفين. هنعمل منه كذا حاجه. والقلقاس اهو شايفه معايا كده، ده شكله القلقاس. عايزه اوريكم شكله. ده شكله بيبقى كده، بمسكه اقشره واخرطه. بس على فكره انا ما بغسلوش زي ما انتم عارفين. انا عملت معاكم فيديو قبل كده برضو عن طريقه القلقاس وما بغسلوش. انا اشوفه كويس جدا جدا بفوطه انت بتستعمليها للمطبخ وورق مناديل. طبعا انا عامله هنا القلقاس شكلين زي ما انتم شايفين، ده شكل مكعبات وده شكل زي ما انتم شايفين كده صوابع. ده الصوابع ده بعمله للصواني، بحب اعمله في الصواني في الفرن. اول حاجه طبعا انا حطيت ميه على البوتاجاز علشان ندي للبسله والجزر غلوه واحده. اذا انا حطيت الحله على البوتاجاز زي ما انتم شايفين، ودي البسله اهي. هنديها غلوه واحده بس علشان نعرف نفرزها زي ما انتم شايفين كده. وكمان الجزر اهو اتقطعته بنزل عليها برضو. خلاص هنسيبهم يغلوا غلوتين 2 بس لحد ما نقطع بقيه الجزر. وده يا حبايبي باقي الجزر اهو. انا خدت شويه للبسله وهخرز برضو باقي الجزر. هفرزه ازاي؟ احنا بنحتاجه برضو لعصير البرتقال او تعمليه عصير لوحده مفيد جدا. بتحتاجيه برضو لجميع المأكولات، بيبقى عندك الجزر متوفر. برضو هنفرزه ازاي؟ برضو هقطعه وهديله غلوه واحده. شوفوا معايا كده. انا خلاص قطعت، خدت منه كميه اهو، والكميه الباقيه برضو هنعملها مخلل. وحطيت ميه على البوتاجاز هسقطه في الميه واوريهولكم كده. انا حطيت حله ميه كمان زي ما انتم شايفين، وادي الجزر برضو هنزل فيه في الميه المغليه اهو زي ما انتم شايفين. سقطته في الميه اللي بتغلي. بس ده بقى مش هديله غلوه واحده بس واصفيه، لا ده هيعوز يستوي شويه، يعني ما تطفيش عليه ولا تنزليه الا لما يبقى مستوي 3/4 تسويه كده. واقلب برضو البسله هنا اهو. شوفوا لونها جميل ما شاء الله، لونها اخضر جميل جدا يا حبايبي. علشان انا جايبه البسله اللي هي نوعها حلو، في بسله نوعها سكري كده جميله بتبقى مسكره اهو زي ما انتم شايفين. هديها غلوه واحده بس اول ما تغلي وهصفيها. واقطع باقي الجزر برضو يا حبايبي زي ما انتم شايفين. خلصت الجزر زي ما انتم شايفين، ده شكله اهو. وعندي كده كام خياره برضو هضيفها للمخلل بتاعي المشكل. هنعمل احلى بطرمان مخلل اهو. التقطيع قطعي بقى التقطيعه اللي انت عايزاها. كده انا خلاص جهزت المخلل زي ما انتم شايفين كده. وقطعت الخيار اهو والفلفل. بحتاج عودين من الكرفس، انا عندي ده كرفس عيناه في الفريزر اهو زي ما انتم شايفين. وده فلفل احمر ضربته في الخلاط مع فصين 2 من الثوم. الفلفل ده بيدي المخلل بتاعك طعم وريحه جميله جدا. وطبعا بحتاج للملح وبحتاج ميه انا غليتها وطفيت عليها. بعد كده اعبي بقى اهو زي ما انتم شايفين. بسم الله. جبت البرطمان بتاعي عقمته وغسلته كويس ورجيته بمعلقتين خل.
كده هحط العودين الكرفس. زي ما انتم شايفين الكرفس بيدي المخلل المشكل ريحه جميله جدا. وبعدين الفلفل بتاعي اهو. وانا هنا عندي لتر من الميه. اللتر الميه بيحتاج له 3 معالق ملح زي ما انتم شايفين كده، 3 معالق كبار مليانين. دوبته كويس. الميه يعني انا كنت غليتها وطفيت عليها، بس هي مش بردت قوي، هي يا دوبك دافيه، ينفع برده مفيش مشكله. اتاكد ان الملح ده شوفوا شكله قد ايه تحفه، شكله جميل جدا. نكمل بقى ايه بقيه الفيديو بتاعنا. كده انا صفيت البسله وعبيتها اهو زي ما انتم شايفين. طبعا انا بصفيها وبنزل عليها بميه ساقعه جدا. ليه ميه ساقعه؟ علشان اوقف عمليه التسويه. وبعد كده انا بجيب العلب دي، انت حابه تجيبي اكياس برده مفيش مشكله. اهو القلقاس بتاعنا طبعا ناشف جدا. عايزه اقول لك ان هو ناشف جدا. شايفه؟ اقشره وبالفوطه بتاعتي او القماشه بتاعتي النظيفه وانشفه جامد جدا، يقعد عندك لو سنه ما يجرالوش اي حاجه. انت بقى ايه، عبي بقى في الحاجات بتاعتك كده على قد الاكله بتاعتك، انت عارفه طبعا. اهو وده كمان اللي احنا بنعمله صينيه عبيه برده اهو. نوع القلقاس ده بيبقى تحفه حبايبي. قلقاس الصينيه ده اتمنى تجربيه. جيبي القلقاس وقطعيه صوابع زي كده، واعملي الصلصه بتاعتك، وروحي حاطه عليها بعد ما تغلي، روحي حاطه عليها اللحمه او الفراخ اللي انت عايزه تعمليه بيه، وروحي ضايفه عليها القلقاس ودخليه الفرن. هيطلع معاكي صينيه قلقاس باللحمه روعه. وجبت اكياس برده هو هفرز فيها برده الخضار بتاعي اهو زي ما انت شايفه، بس اهم حاجه طلعي منها الهواء اهو يا حبايبي. وكده كمان الجزر اهو استوى زي ما انتم شايفين. هرصه برده في العلبه. وعلى فكره هو لما بيتحط في الفريزر ما بيبقاش يعني ماسك في بعضه، ممكن تطلعي منه زي ما انت عايزه. هتعملي عصير جزر هتطلعي منه، محتاجاه لاي اكله بتعمليها ومحتاجه الجزر هتطلعيه جاهز زي ما انت شايفه. وكده يا حبايبي يكون خلصنا الفيديو بتاعنا زي ما انتم شايفين. ما شاء الله الحاجات جميله جدا وتحفه، وبتوفر عليكي كمان الوقت زي ما انت عارفه. اتمنى يا حبايبي ان شاء الله تجربوا كل وصفاتنا باذن الله، وتتابعوني على قناتي، وتقولوا لي في التعليقات انتم محتاجين ايه وانا اعمله لكم انفذه لكم. ومع الف سلامه.